السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المشاهدين المتتبعين ديالي، مرحبا بكم في القناة. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ عواشركم مبروكه، يدخل عليكم عيد الاضحى بالصحة والسلامة والتيسير وباش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم غادي نحضر معكم واحد الوصفة اكله كتجي عجيبة. الشوا في القدرة، الشوا غنديرو في القدرة في الفران. كانوا شحال هذه الامهات ديالنا، امي الله يرحمها كانت كديرو في القدرة، كانت كدير لنا في العيد، كنا النهار اللي كدير لنا الشوا في القدرة كنفرحوا بزاف، ولكن كديرو في الفران ديال العواد. دابا غادي نحضروا معكم غير في الفران ديال الضو. عندي هنا 2 كيلو ديال اللحم، اللحم الغلم، هاد اللحيمات هكا ديال الفخذ، ديال هاد الفخذ هما قطعناهم غير على 4 ديال الطروفه. دابا غادي ندوزو لطريقه التحضير. راه ما كنديروا لهاد الشوا في القدرة، ما كنديروا له لا عطريه لا سمن لا زيت لا ثومه لا حتى شي حاجة، كنديروا له الا المليحه. دابا راه كندير له شوية د الملحة وكنحطو في القدرة ونسد عليه، نسد عليه ونحطو في الفران. كيجي هاد الشوا كيجي معتبر، كيجي من داك الشرفان، كيجي احسن من اللحم البرقوق ولا اللحم مبخره، ولا كيجي واحد المذاق هائل. غادي ان شاء الله هو العيد جاي وغادي تجربوا هاد الاكلة وغتعجبكم. انا درت لها شوية د الملحة، ولكن من بعد ملي كيطيب الشوا كنحطوا الملحة والكمون مع الشوا. دابا غادي نعمرها في هاد. شحال هادي كانوا عندهم الام ديالي الله يرحمها كانت عندها القدرة، كيكون عندهم ديك القدور كبارين، القدرة تبارك الله كتهاز اللحم بزاف. دابا انا شريتها غير صغيرة، غتهز ليها هاد 2 كيلو. بسم الله. كنديروا العظام من التحت، كتجي هاد الشوا كيجي معتبر، كيجي هائل. هذه ما غاديش تجيني هنايا، ما لقيت كيفاش ندير لها، ما نقطعهاش. اذا عندي الفران راه كيسخن، عندي شعله على 250، ولكن ملي غنحط القديره ديالي غادي نقص منه نخليه غير على 150 بحال اللي كطيب الكيكه، وديك الساعة غادي نشوف شحال غتستغرق ديال الوقت. غادي نديرها في الفرن ونحسب لها شحال من ساعة، واش 2 سوايع ولا 3، ولا غنخليها طيب على خطره، نشوف شحال غادي تستغرق ديال الوقت. وديك الساعات ملي طيب لنا القديره ديالنا، الشوا ديالنا في القدرة، غنتلاقاو ان شاء الله. ها القديره ديالنا وجدات، ها دابا غادي نحل عليها، غادي نخرجها من الفران. هي هذه القديره ديال الشوا، الشوا في القدرة في الفران. غادي نحل نخرجها ونحل عليها ونتلاقاو. بسم الله. هيا القديره ديالنا وجدات، هيا خرجتها من الفران. هيا تبارك الله الشوا ديالنا محمر من داكشي الرفيع، طايب محمر، وهي واخا ما فيهاش الماء وما فيهاش ليدام وطلقت ليدام من عندها. شوف تبارك الله كيفاش كتجي. هات هاي كتجي كتذوب غير بوحدها، طايبه زبدة. هاد الطريقة هادي ثاني كتجي زوينة. شوف بقى غير العظام، هانت الحمى دابت، ولكن المذاق كيجي المذاق هائل ديال هاد الشوا في القدرة. صافي هاد الشوا ما كيحتاج حتى شي حاجة، كيجي من داكشي الرفيع هانتي في القدرة ومحمر وطايب ومهري تبارك الله ما شاء الله. وكنتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو وتجربوا ان شاء الله. العيد ها هو ما بقى له والو، وتجربوا هذه الطريقة هذه سهلة وكيجي اللحم كتجي صحية وما كيكون فيها لا ليدام لا حتى شي حاجة، كتطلق ليدام ديالها كيبقى في القاع ديال القدرة. المهم الشوا في القدرة. وبالصحه والراحة، وعواشركم مبروكه، وتعيدوا وتعاودوا ان شاء الله باش ما تمنيتو.